رواية العطر، قصة قاتل، للأديب الألماني باتريك زوسكيند. الجزء 9. يا لها من سعادة بعودة المرء إلى بيته، فالقيام بالمهمة المزدوجة كمنتقم وكخالق عوالم لم يكن أمرا يسيرا، وأن تحتفل بك مخلوقاتك ساعات طوال فيما بعد لم يحقق أيضا الراحة الصافية المنشودة. ولهذا فإن غرونوي العظيم الذي أتعبه فعل الخلق والظهور أمام نسله تاق إلى السعادة البيتية الحنون. كان قلبه قصرا أرجوانيا في صحراء صخرية متداريا وراء كثبان ومحاطا بواحة مستنقعية خلف 7 جدران حجرية، وما كان الوصول إليه ممكنا إلا جوا. كان يشتمل على 1000 حجرة و1000 قبو و1000 صالون فاخر، بالإضافة إلى كنبة أرجوانية بسيطة يضجع عليها غرونوي الذي لم يعد الآن ذاك الغرونوي العظيم، وإنما فحسب غرونوي، بل بكل بساطة هو الآن جان باتيست غرونوي الطيب والمرهق من أعباء اليوم. أما حجرات القصر فقد كانت مزودة برفوف من الأرض إلى السقف تضم كافة الروائح التي جمعها غرونوي خلال حياته، ملايين الروائح. وفي أقبية القصر هجعت في البراميل أطيب روائح حياته، وحال نضجها كانت تصب في زجاجات تصف ومن ثم في دهاليز باردة رطبة بطول كيلومترات أحيانا، مرتبة حسب السنة والمنشأ. وكان هناك منها الكثير والكثير، بحيث لا تكفي حياة بأكملها لاحتسائها. وأخيرا عندما وصل جان غرونوي الطيب إلى موطنه، إلى مرقده في الصالون الأرجواني، واستلقى على الكنبة البسيطة بعد أن خلع أخيرا حذاءه، صفق طالبا خدمة الذين لا يمكن للمرء أن يراهم أو يسمعهم أو حتى أن يحس بهم أو يشمهم، أي خدمة المتخيلين، وأمرهم بالتوجه إلى الحجرات كي يحضروا من مكتبة روائحها كتاب هذه أو تلك الرائحة، وبالهبوط من ثم إلى القبو لإحضار المشروبات. هرع الخدم المتخيلون، وفي انتظار عودتهم المقلق والموجع توترت معدة غرونوي، وانتابه إحساس كالمدمن الجالس إلى طاولته الخائف من أن يرفض النادل ولسبب ما إحضار الشراب الذي طلبه. ماذا لو كانت الحجرات والأقبية خاوية فجأة؟ ماذا لو أن الخمرة في البراميل قد فسدت؟ لماذا يتركونه ينتظر؟ لماذا لا يأتون؟ إنه بحاجة للشراب فورا، بل هو مضطر للحصول عليه، إنه مدمن عليه، وإن لم يحضروه فسيموت في مكانه. ولكن اهدأ يا جان باتيست، اهدأ يا عزيزي، إنهم قادمون وسيحضرون لك ما تشتهيه. ها هم مسرعون إليك، يحملون على الصواني اللامرئية كتاب الروائح، وفي أيد بقفازات بيضاء لا مرئية يحملون أثمن الزجاجات، يضعونها أمامك بروية وينحنون ويغادرون. وبعد أن يتركوه لوحده تماما، ينتفض جان باتيست غرونوي على الروائح المشتهاة، يفتح الزجاجة الأولى، يترع كأسه منها، يقربه من شفتيه ويشرب، وبجرعة واحدة يكون قد شرب كأس الرائحة المبردة ليجده رائعا إلى حد الشعور بالانعتاق، ولدرجة أن تنهمر الدموع بسعادة من عينيه، وهو منهك يصب الكأس الثانية من فوره. هذه الرائحة الطيبة تعود إلى عام 1752، تم التقاطها في الربيع قبل الشروق وعلى الجسر الملكي، وأنفي موجه آنذاك نحو الغرب، من حيث هبت ريح خفيفة تحمل رائحة البحر والغابات ممتزجة برائحة قطران المراكب الراسية في الميناء. كانت رائحة نهاية أول ليلة قضاها إذن
دون جريمال هائما على وجهه. كانت رائحة النهار القادم الطازجة، رائحة الفجر الأولى التي تنشقها وعاشها بحرية، بل كانت رائحة البشير بالحرية. هي هذه الرائحة من بشره بحياة أخرى. رائحة ذاك الفجر كانت بالنسبة لجرونوي رائحة الأمل، فاحتفظ بها بعناية فائقة واعتاد أن يحتسيها كل يوم. بعد أن تجرع الكأس الثانية زال عنه التوتر، غادرته الشكوك وكذلك القلق، وهيمنت عليه سكينة رائعة. ضغط ظهره على وسائد الكنبة الطرية وفتح كتابا وبدأ القراءة في ذكرياته. قرأ عن روائح طفولته وعن روائح المدرسة وروائح الشارع وزوايا المدينة وعن روائح البشر، وتغلغلت في مسام جسده إحساسات مريحة. فهذه كانت الروائح المكروهة المقضي عليها والتي فاحت بفعل الاستحضار. باهتمام متقزز تابع جرونوي قراءته في كتاب روائح المقرفة، وعندما يغلب التقزز والاشمئزاز إرادته كان يغلق الكتاب ويرميه جانبا ليتناول كتابا آخر. خلال ذلك كان يتجرع باستمرار كؤوس أسمى الروائح، وبعد إنهائه زجاجة رائحة الأمل نزع سدادة زجاجة تعود إلى عام 1744 مليئة برائحة الخشب الدافئة التي تفح بها فسحة منزل مدام غايار، وبعدها تجرع زجاجة مترعة برائحة أمسية صيفية ممتزجة بعطر ما مثقلة بالأزاهير المقتطفة من أحد جوانب حديقة سان أنطوان حوالي عام 1753. أصبح جرونوي الآن متخما بالروائح الطيبة، فأضحت أطرافه على الوسائد أكثر ثقلا، وغشى روحه ضباب رائع. لم تعد عيناه قادرتين على القراءة، والكتاب قد سقط من بين يديه، ومع ذلك فإنه لم يبغي لهذه الأمسية أن تنتهي قبل أن يفرغ ما في جوف الزجاجة الأخيرة الأروع، زجاجة عبق فتاة شارع دي ماريا. احتساها كالمتعبد محاولا الجلوس على الكنبة رغم صعوبة ذلك في حالته. الصالون الأرجواني كان يتأرجح أمام عينيه ويدور حوله على أدنى حركة منه. بوضعية التلميذ الركبتان ملتصقتان والقدمان متجاورتان والذراع اليسرى مسندة إلى الفخذ الأيسر. في هذه الوضعية احتسى جرونوي الصغير أروع روائح أقبية قلبه، الكأس تلو الكأس، وهو يغرق في حزنه. كان يعلم أنه قد شرب الكثير، وكان يعلم أنه غير قادر على تحمل كل هذه الجودة، لكنه بقي يشعر بهذه الفسحة متتبعا مصدر النور والفتاة الجالسة تفلق الخوخ، وعن بعد تأتي أصوات صواريخ الألعاب النارية. وضع الكأس من يده وبقي لبرهة متصلبا من تأثير العاطفة والخمرة، جالسا دون حراك حتى غابت عن لسانه نكهة الجرعة الأخيرة. حملق أمامه دون هدف، وفجأة أصبح دماغه خاويا كما الزجاجات. عندها تهاوى على جنبه على الكنبة الأرجوانية وغرق بين لحظة وأخرى في نوم مخدر. في اللحظة نفسها غفى جرونوي الخارجي على غطاء الحصان الذي يفترشه، وكان نومه عميقا كنوم جرونوي الداخلي. فأعمال هرقل البطولية وشططه لم تكن بالنسبة للأول أقل إرهاقا منها للثاني، لكنه حالما استيقظ لم يستيقظ في الصالون الأرجواني في القصر الأرجواني وراء 7 أسوار حجرية، ولا في بساتين روحه الربيعية العابقة بالروائح الطيبة، وإنما استيقظ في جحره الصخري عند نهاية النفق على أرض صلبة مغلفة بالظلمة. وعاوده إحساس المدمن بعد ليلة سكر، فزحف على أربعته مغادرا النفق. في الخارج كان هناك وقت نهاري ما،
إما بداية الليل أو نهايته. ولكن حتى عند منتصف الليل كان لنور النجوم مفعول في عينيه كوخز الإبر، وبدا له الهواء مغبرا حادا حارقا في الرئتين، والأرض قاسية بفعل اصطدامه بالنتوءات الصخرية، وحتى أكثر الروائح روعة بدت لأنفه المغترب عن هذا العالم صارمة قارصة. لقد أصبح جرونوي القرادة حساسا كسرطان غادر صندوقه العظمي ليتجول في البحر عاريا. توجه إلى موقع الماء، لعق الرطوبة على الجدار الحجري طيلة ساعتين كمن يتعرض للتعذيب في زمن بلا نهاية، في زمن كان العالم الحقيقي فيه يلسع جلده حرقا. نزع بعض الطحالب عن الصخور دفعها في جوفه، ثم قرفص وتغوط وهو يأكل، وكان لا بد من أن يسرع في كل ما يفعل، وكحيوان صغير غض اللحم وقد تجمعت الجوارح في كبد السماء هرع إلى كهفه، إلى حجره في نهاية النفق حيث يوجد غطاء الخيل مفرشه، وهناك أصبح جرونوي أخيرا في أمان. أسند ظهره إلى تراب الجدار المنهار وفرد ساقيه وانتظر. كان عليه الآن أن يحافظ على سكون جسمه بهدوء تام، كمن يحاول اتقاء اندلاق قطرة من كأس مترع، وبالتدريج تمكن من الإمساك بزمام أنفاسه، فهدأت نبضات قلبه كما تراجعت ببطء موجات عالمه الجواني، فأغمض عينيه. ثم انفتحت أمامه بوابة عالمه الداخلي المظلمة فعبرها، وبذلك بدأ المشهد الثاني من عرض مسرح روح جرونوي. على هذا المنوال استمرت الأمور من يوم إلى يوم ومن شهر إلى شهر طيلة 7 سنوات كاملة. خلال هذا الوقت كان العالم الخارجي مشغولا بالحرب، ولنقل بحرب عالمية، فالمعارك كانت تدور بين شيلزيا وساكسونيا، وبين هانوفر وبلجيكا، وبين بوهيميا وبوميرن. نفق جيش الملك في هيسن وفيستفاليا، وعلى سفوح باليريا، وعلى ضفاف الميسيسيبي وفي كندا، هذا إن لم تكن وحدات الجيش قد ماتت بالتفوئيد خلال الرحلات البحرية. بلغت كلفة الحرب أكثر من 1,000,000 إنسان، ومبالغ طائلة من المال على الطرفين المتنازعين، بحيث اضطرا أخيرا لوقفها رغم ما في القلب من حسرات. ذات يوم خلال هذه المدة كاد جرونوي أن يتجمد من البرد شتاء، لكن دون أن ينتبه لذلك، فقد قضى 5 أيام متتالية في صالونه الأرجواني، وعندما استيقظ في جحر النفق لم يكن قادرا على تحريك أعضائه من شدة البرودة، فأغمض عينيه من فوره كي ينام حتى الموت. لكن التحول المفاجئ في الطقس أدى إلى ذوبان تجمده، ولولا ذلك لما بقي حيا. وذات مرة أيضا ارتفعت نسبة الثلج المتراكم جدا، فلم يستطع جرونوي أن يشق طريقه إلى النتوءات الصخرية، فغذى نفسه بالوطاويط المتجمدة. وذات مرة أيضا سقط أمام الكهف غراب ميت فأكله. كانت هذه هي الأحداث الوحيدة على صعيد العالم الخارجي التي اختزنها في نفسه خلال 7 سنوات، وما عدا ذلك فقد أمضى الوقت كله في ملكوت روحه الذي خلقه بنفسه، وكان مستعدا للبقاء هناك حتى مماته، إذ ما كان لينقصه أي شيء، لولا أن كارثة حلت به وأدت إلى طرده من الجبل وبصقته إلى العالم ثانية. لم تكن الكارثة زلزالا ولا حريقا يأكل الأخضر واليابس ولا انهيارا جبليا ولا تقويضا لكهفه. لم تكن كارثة خارجية على الإطلاق، بل كانت داخلية، ولهذا جاءت أشد ألما وتعذيبا، لأنها سدت في وجه جرونوي طريق هروبه المفضل. والكارثة حدثت خلال النوم، أو لنقل خلال الحلم، ويفضل أن نقول في الحلم، في النوم، في القلب، من فانتازيته.
كان مستلقيا على الكنبة في الصالون الأرجواني نائما، ومن حوله الزجاجات الفارغة. كان قد شرب كمية هائلة، وفي الختام شرب زجاجتين من رائحة الفتاة ذات الشعر الأحمر. ربما كان ما شربه أكثر من اللازم، فرغم كون نومه نوما عميقا كالموت، إلا أنه هذه المرة لم يخلو من الأحلام، من أحلام مليئة بخيالات شبحية متداخلة غير واضحة المعالم، لكنه ميز من بينها شذرات رائحة عبرت أمام أنفه في البداية كأشرطة رفيعة، لتتكثف من ثم ولتتحول أخيرا إلى ما يشبه السحب. بدا الأمر وكأنه واقف وسط مستنقع ينبعث منه الضباب الذي أخذ يتصاعد ببطء أعلى فأعلى، حتى أحاط بجرونوي من جميع الجهات وأغرقه. ولم يعد بين موجات الضباب ثمة فرجة لنسمة هواء نقي، إذ لم يكن جرونوي راغبا بالاختناق، فقد كان عليه أن يستنشق هذا الضباب، والضباب كما قال هو كان رائحة، وعرف جرونوي ماهية هذه الرائحة. كان الضباب رائحته هو، رائحة جرونوي نفسه، رائحته الخاصة كانت هي الضباب. والأشد هلعا في الأمر هو أن جرونوي الذي عرف جيدا أن هذه هي رائحته لم يتمكن من شمها. كان بوسعه أن يغرق في ذاته كي لا يشم أي شيء آخر، ولكن دون جدوى. عندما أدرك ذلك أطلق صرخة مروعة كمن يشوى على النار حية، فتداعت لصرخته جدران صالونه الأرجواني، وتهاوت أسوار القصر، واندفعت الصرخة من أعماق قلبه متجاوزة قبور ومستنقعات وصحارى وأمداء روحه الداخلية الليلية. انطلقت من فمه كالصاعقة عابرة منعطفات النفق منطلقة إلى الدنيا، مالئة المنطقة بأصدائها حتى إلى أبعد من سان فلور، ولكأن الجبل نفسه هو الذي صرخ. وكان أن أفاق جرونوي من صرخته، فأخذ يضرب بذراعيه من حوله محاولا طرد الضباب الذي لا يشم والذي أراد خنقه. كان مرعوبا حتى الموت، كان جسمه كله ينتفض رعبا من الموت، ولو لم تمزق صرخته الضباب لاختنق في ذاته، ويا لها من ميتة مروعة. وكلما استعاد ذلك في ذاكرته عاوده الهلع من جديد. وبينما جلس مرتجفا من أخمصه حتى مفرق رأسه محاولا جمع فوضى أفكاره، كان قد تأكد من شيء واحد على الأقل: لا بد من تغيير حياته، لأن هذه هي الطريقة الوحيدة حتى لا يعاود هذا الحلم المريع ثانية، لأن نهايته ستكون فيه. رمى الغطاء عن كتفيه وزحف إلى الخارج، إلى حيث كان الوقت قبل الظهيرة، قبل ظهيرة أحد أيام شباط. الشمس كانت ساطعة، من الأرض تعبق رائحة الصخر الرطب والطحالب والماء، أما الهواء فقد كان يحمل شيئا من أريج الشقائق. جلس على الأرض عند ثغر الكهف، فأدفأته الشمس وهو يستنشق الهواء المنعش، لكن القشعريرة لم تزايله، بل كانت تتملكه كلما عاد بذاكرته إلى الضباب الذي نجا منه، إلا أن دفء الشمس الذي يتغلغل في مسام جسده كان يريحه ويهدئ من روعه. ما أجمل أن يكون هذا العالم الخارجي موجودا ولو كمهرب فحسب. فما الذي كان سيحدث لو وصل إلى مدخل النفق دون أن يجد العالم أمامه؟ لا نور، لا رائحة، ولا شيء سوى الضباب المقزز المرعب في الداخل، في الخارج، وفي كل مكان. بعد حين خف وقع الصدمة عليه، وتراخت قبضة الخوف الممسكة بخناقه، فتصاعد إحساسه بالزمن، ومع الظهيرة كان قد استعاد برودة أعصابه. وضع سبابة ووسط يسراه تحت أنفه وتنشق عبر ظهريهما. شم رائحة هواء الربيع الرطب المبهر برائحة الشقائق، لكنه لم يشم من إصبعيه أي شيء. قلب كفه وتشمم باطنها، أحس بدفئها
لكنه لم يشم شيئا. ضمر أكمام قميصه الممزق ودفن أنفه في بطن كوعه. كان عارفا بأن هذه هي النقطة التي تفوح منها الرائحة الخاصة بكل شيء، لكنه أيضا لم يشم شيء. جرب تحت إبطيه وتحت كتفيه وأقدامه، حاول جهده ليقرب أنفه من عضوه، ومع ذلك كله لم يشم شيئا. كانت المفارقة مذهلة، فهو برونوي القادر على التقاط رائحة أي إنسان على مسافة أميال، هو الآن لا يستطيع شم رائحة عضوه الذي لا يبعد عن أنفه أكثر من شبر. ومع ذلك لم يسمح للذعر أن يركبه، بل قال لنفسه مفكرا بهدوء: ليس الأمر أن لا رائحة لي، فلكل شيء رائحة، بل الأمر على الأغلب هو أني أنا لا أشم رائحتي الخاصة، ولو تمكنت من عزل رائحتي عني أو جزء منها على الأقل وعدت إليها بعد فترة من الغربة عنها، لتمكنت بالتأكيد من شمها، أي من شم نفسي. رمى عنه الغطاء وخلع ملابسه، أو بالأحرى خلع ما تبقى منها، الخرق والمزق. طيلة 7 أعوام لم ينزعها من جسمه، ولهذا لا بد أن تكون مشبعة برائحته. رماها كلها في كومة عند مدخل الكهف وابتعد. ثم صعد لأول مرة منذ 7 سنوات إلى القمة، وهناك جلس في البقعة نفسها التي وقف فيها آنذاك عند وصوله. رفع أنفه باتجاه الغرب، تاركا الريح تصفر من حول جسده العاري. كان هدفه أن يهوي جسده كليا، أي أن يملأه بالريح الغربية، بريح البحر والمروج الندية، بحيث تتغلب على رائحة جسمه، فتخلق حيزا روائحيا بين جرونوي وبين ثيابه، يمكنه بالتالي من التقاط رائحتها بوضوح. ولكي يخفف ما أمكن من أثر رائحته في أنفه، أحنى جذعه إلى الأمام ومد عنقه في وجه الريح طاويا ساعديه إلى الخلف، وبدا منظره كسباح قبل القفز إلى الماء. ولساعات طويلة حافظ على هذه الوضعية شديدة السخف. اكتسب جلده الملكي الأبيض خلالها لونا ورديا بتأثير أشعة الشمس. عن بعد كان يرى كومة الثياب، وعند اقترابه الأمتار الأخيرة منها أغلق أنفه ولم يفتحه إلا عندما وصل إليها. جرب طريقة التشمم التي تعلمها عند بالديني، فعبى دفعة هواء بسرعة ليطلقها على مراحل، ولكي يلتقط الرائحة وضع كفيه كقمع مقلوب فوق كومة الثياب. ثبت أنفه عند فتحته الصغرى وأخذ يستنشق، محاولا كل طريقة لشم رائحة ثيابه. لكن الرائحة المبتغاة لم تكن هناك ولا بأية صورة من الصور. كانت هناك طبعا روائح الصخر والرمل والطحالب والراتينج ودم الغراب، بل حتى رائحة اللحم المقدد الذي اشتراه قبل سنوات بالقرب من سولي كانت واضحة تماما. كانت كومة الثياب بمثابة مذكرات روائحية للسنوات ال7 الماضية، لكن رائحته الخاصة التي كان يجب خلال هذه المدة الزمنية أن تتعشق فيها لم تكن هناك. عندها بدأ يشعر ببعض الخوف. كانت الشمس قد غربت. وقف عاريا عند مدخل الكهف الذي عاش في نهايته طيلة 7 سنوات. كان لفح الريح قاسيا، فبرد جرونوي، لكنه لم يشعر بهذه البرودة بسبب الشعور الآخر، شعور الخوف. لم يكن الخوف نفسه الذي انتابه بسبب الحلم، كان الآن هو الخوف من عدم تيقنه من معرفة نفسه الذي يعارض الخوف الآخر. لكن هذا الخوف لا فرار له منه، بل هو الذي عليه أن يقبل به على علاته، إذ كان لابد له من أن يعرف مهما كانت النتيجة فيما إذا كانت له رائحة أم لا. والآن وهنا عاد جرونوي إلى النفق، وبعد 4 أمتار غلفته الظلمة تماما، ومع ذلك شق طريقه كما في وضح النهار. لقد مشى هذا الدرب آلاف المرات وهو يعرف موطئ كل قدم فيه وكل منعطف، وبحاسة شمه يميز كتلة الصخر النازلة من السقف
أو النتوء الصاعد من الأرض. لم يكن أمرا عسيرا أن يجد طريقه، لكن العسير في الموضوع كان نضاله ضد ذكرى الحلم الذي سجنه بين جدرانه الضبابية. هذه الذكرى التي كانت تتصاعد في داخله كموجة طوفان مع كل خطوة يمشيها، لكنه كان شجاعا فحارب الخوف من المعرفة بخوف الجهل ونجح، لأنه كان عارفا أن لا خيار أمامه سوى النجاح. عندما وصل إلى نهاية النفق إلى حيث المرتفع الترابي سقط عنه الخوفان معا. أحس بالهدوء وأحس برأسه صافيا وبأنفه حادا كمشرط. قرفص ثم وضع يديه على عينيه وشم. ففي هذا المكان، في هذا القبو الحجري القصي عن العالم، استلقت طوال 7 سنوات. وإن كان ثمة مكان في هذا العالم يمكن أن يشم فيه رائحته، فلا بد أن يكون هنا. تنفس ببطء وتفحص بدقة وتمهل قبل أن يصدر حكمة. بقي مقرفصا ربع ساعة كاملة. إن ذاكرته صافية لا تخدع، وهو يعرف حق المعرفة كيف كانت رائحة هذا المكان قبل 7 سنوات، صخرية رطبة ندية مالحة ونقية، تدل على أنه لم يطأ هذا المكان إنسان أو حيوان من قبل. لكن الرائحة الآن هي تماما مثل تلك الرائحة قبل 7 سنوات. استمر غرونوي جالسا لبرهة أخرى، ساكنا لا يحرك سوى رأسه بهدوء، ثم التفت ومشى منحني الظهر أولا ثم منتصبا حتى غادر النفق. في الخارج لبس أسماله. حذاؤه كان قد اهترأ منذ سنوات. وضع الغطاء على كتفيه وغادر في الليلة نفسها بلوم دو كانتال باتجاه الجنوب. كان منظره مرعبا، فقد وصل طول شعره حتى ركبتيه ولحيته الخفيفة حتى سرته. أظافره أصبحت كمخالب الطيور الجارحة، وعند كوعيه وركبتيه حيث قصرت الأسمال عن تغطيتهما كان الجلد يتساقط قطعا قطع. أول من قابلهم من البشر فلاحون في الحقل قرب مدينة بييرفور، فروا من وجهه صارخين. أما في المدينة نفسها فقد كان لمظهره فعل الحدث الخارق، فتراكض الناس بالمئات ليحملقوا فيه. بعضهم ظنه جذاف سفينة حربية ناجيا من الأسر، وقال البعض الآخر بأنه ليس بشرا سويا، بل هو خليط من بشر ودب، نوع من كائنات الغابة. وزعم أحد الذين خاضوا غمار البحر سابقا أنه يشبه أفراد قبيلة الشايان الهندية المتوحشة التي تعيش وراء المحيط العظيم. اقتادوه إلى العمدة، وهناك لدهشة الجميع أبرز شهادته الحرفية ثم فتح فمه وأخبرهم ببضعة كلمات متلكنة. فقد كانت هذه هي أولى الكلمات التي يتلفظ بها منذ 7 سنوات، ولكنها كانت واضحة. أن اللصوص قد هاجموه خلال تجواله وزجوه طيلة 7 سنوات في كهف، وهو خلال هذه المدة لم يرى نور الشمس ولا أي إنسان، وأن ثمة يد غير مرئية كانت تنزل له الطعام في سلة، وأنه قد تمكن من الخروج بواسطة سلم مد إليه، ولكن دون أن يعرف السبب ودون أن يتعرف على سجانه أو منقذيه. لقد اخترع غرونوي هذه القصة لأنه ظنها أكثر قابلية للتصديق من الحقيقة، وقد كانت فعلا كذلك. فهجمات قطاع الطرق ضد المسافرين لم تكن نادرة بأي حال من الأحوال، ولم يعترض العمدة على القصة، بل دونها في محضره، ثم قدم تقريرا بالموضوع كله إلى الماركيز دو لاتيلاد، أهم شخصية في المدينة وممثلها في برلمان تولوز. كان الماركيز في 40 من عمره عندما أدار ظهره لحياة البلاط في فرساي لينسحب إلى إقطاعيته، مكارسا حياته للعلوم، ولقد ألف كتابا هاما حول الاقتصاد الوطني الحيوي، يقترح فيه إلغاء كافة أنواع الضرائب
عن ملكية الأرض ومنتوجاتها، ومقابل ذلك فرض ضريبة تصاعدية على الاستهلاك تصيب فقراء الفلاحين فتجبرهم على تنشيط فعاليتهم الزراعية. وشجعه نجاح الكتاب على وضع دراسة حول تربية الأطفال ذكورا وإناثا بين سن 5 و10. ثم التفت إلى الاقتصاد الزراعي التجريبي محاولا نقل منويات الثيران إلى أنواع مختلفة من الحشائش بغرض استخراج حليب حيوان نباتي عن طريق ما سماه بزهرة الضروع. بعد نجاحاته الأولى التي مكنته من استخلاص الجبنة من حليب الحشيش التي وصفتها أكاديمية العلوم في ليون بأنها ذات طعم ماعزي مميز رغم أنها أكثر مرارة، اضطر إلى إيقاف تجاربه الهائلة الكلفة، أي إلى التوقف عن سكب مئات الدلاء من منويات الثيران لتخصيب الحقول. إلا أن اشتغاله بالقضايا الزراعية البيولوجية أيقظ اهتمامه لا بأنواع التربة فحسب بل بالأرض، ويمكن أن نقول بكل ما يمت إلى المجال الحيوي بصلة. فما كاد أن ينتهي من تجاربه العملية على زهرة الضروع حتى انهمك بحماس العالم بتدبيج مقالة ضخمة حول الترابط ما بين حالة القرب من الأرض والطاقة الحيوية، وتتلخص فرضيته في أن الحياة لا يمكن أن تتطور إلا على مسافة محددة من الأرض، وخاصة أن الأرض باستمرار تبث غاز التعفن الرممي الذي يشل الطاقة الحيوية ويؤدي إن عاجلا أو آجلا إلى الوفاة. ولهذا فإن كافة المخلوقات تطمح عبر نموها إلى الابتعاد عن الأرض، أي أنها تنمو متنائية عنها وليس فيها، ولهذا فإنها تحمل أثمن أعضائها مرتفعة باتجاه السماء كالسنبلة والزهرة ورأس الإنسان. ولهذا عندما تحني الشيخوخة قامته فلا بد أن يسقط ضحية غاز التعفن الرممي فيتحول بعد الموت بفعل عملية التحلل ليصبح جزءا مهما منها. عندما وصل إلى سمع الماركيز دولاتيلاد أن في هذه المدينة شخصا عاش في مغارة، أي محاصرا بعناصر التعفن طيلة 7 سنوات، اضطرب فرحا وطلب أن يحضر غرونوي إلى مختبره فورا حيث سيجري له فحصا دقيقا. فقد وجد في غرونوي أوضح إثبات لنظريته، فالغاز المميت قد أثر على غرونوي ابن 25 بحيث تظهر دلائل الانهيار واضحة على جسده العجوز. لكن ما أنقذه من الموت المحتم هو حسب توضيح الماركيز ديلاد أنه خلال فترة أسره قد تغذى بنباتات تنمو بعيدا عن الأرض كالقمح والفواكه، أما الآن فلا يمكن إعادته إلى حالته الصحية السابقة إلا عن طريق طرد الغاز المميت من جسده طردا كاملا، وفقط بواسطة جهاز التهوية الخاص بالهواء الحيوي والذي اخترعه هو نفسه. وهذا الجهاز موجود في مستودع في قصر مونبلييه. وإن كان غرونوي على استعداد لوضع نفسه في خدمة التجربة العلمية، فإن الماركيز لن يحرره من سموم الغاز الأرضي فحسب، بل إنه أيضا سيمنحه فوق ذلك مبلغا ماليا محترما. بعد 2 ساعات من الزمن كانا في العربة معا، ورغم حالة الطرق الرديئة قطعا مسافة 64 ميلا حتى مونبلييه في أقل من 2 يوم. فالماركيز رغم سنه لم يوفر جهدا في صوت الحوزي والخيول معا، وفي مد يد المعونة شخصيا عند تعرض العربة لعطل. هذا كله طبعا نتيجة تحمسه الشديد لاختراعه وتوقه البالغ لعرضه في أقرب فرصة ممكنة أمام جمهور من المثقفين. على العكس تماما كان الأمر بالنسبة لغرونوي الذي لم يسمح له بمغادرة العربة ولا مرة واحدة، بل كان عليه أن يقبع هناك في أسماله ملتفا بغطاء مشرب بالطين. أما طعامه خلال هذه الرحلة فلم يكن سوى الخضار الدرنية النيئة. وبهذه الطريقة كان يأمل الماركيز بالحفاظ على حالة التسمم بالغاز المميت في وضع مثالي ولأطول مدة ممكنة. حال الوصول إلى مونبلييه أمر الماركيز بوضع غرونوي فورا في قبو القصر، وبتوجيه الدعوات إلى جميع أعضاء كلية الطب واتحاد الحدائقيين والمدرسة الزراعية
وجمعية الكيمياء الفيزيائيين والمحفل الماسوني وسائر العلماء الآخرين الذين لا يقل عددهم في المدينة عن 12. بعد أيام قليلة وبالدقة بعد أسبوع واحد من تخلي برونوي عن عزلة جبله، وجد نفسه على منصة في القاعة الكبرى لجامعة مونبلييه أمام حشد يتجاوز 400 رأس كحدث الموسم العلمي الخارق. في كلمته وصفه تيلاد على أنه البرهان الحي على صحة نظرية غاز التعفن الرممي، وخلال نزعه الأسمال بالتدريج عن جسد برونوي شرح الأثر المدمر للغاز المذكور على جسده. فهنا يرى المرء الندوب والجراحات الناتجة عن حروق الغاز الكاوي، وهنا على الصدر الورم الهائل ذا اللون الزهري المحمر الناتج عن الغاز أيضا، والجلد يتساقط في كل مكان، وهناك دلالة واضحة على تشوه الهيكل العظمي بفعل الغاز، وتتبدى في قدمه العرجاء وفي حدبة ظهره، كما أن أجهزته الداخلية كالطحال والكبد والرئة والصفراء وجهاز الهضم قد تعرضت جميعها إلى إصابات حادة. والدليل الساطع على ذلك هو تحليل البراز الموجود في وعاء عند قدمي موضوع المحاضرة برونوي، والمتاح لأي راغب بالتأكد منه. باختصار، بوسع المرء أن يجزم بأن شلل القوى الحيوية بفعل التسمم طيلة 7 سنوات قد تفاقم إلى حد يجعل من هذا الماثل أمامكم، والذي بدأت ملامحه الخارجية تشبه حيوان الخلد، كائنا أقرب إلى الموت منه إلى الحياة. ورغم كل هذا يتعهد المحاضر بأن يشفي هذا الكائن شفاء كاملا خلال 8 أيام، وذلك بمعالجته بجهاز التهوية مع نظام حميته الحيوي الخاص. وهو يناشد الحضور التأكد من صحة تشخيصه خلال أسبوع، وسيكون دون ريب هذا هو البرهان الأكيد على مصداقية نظرية غاز التعفن الرممي. كان نجاح المحاضرة عظيما، وصفق جمهور العلماء للمحاضر، ثم اصطف الجميع ليمر من أمام المنصة التي وقف برونوي فوقها. كان منظر هيئته الزرية المكثفة بندوبه القديمة وتشوهات قدمه وظهره مريعا للغاية، بحيث اعتبره الجميع هالكا لا محالة، رغم شعوره بأنه هو في كامل صحته وقوته، إلا أن الجميع كان يراه هالكا. عاين البعض جسده بالطريقة الطبية المعهودة، وأخذوا مقاييس جسمه وتفحصوا فمه وعينيه، وخاطبه البعض الآخر موجها إليه أسئلة عن حياته في كهف الأسر وعن حاله الآني. لكن برونوي الذي تقيد بالتعليمات التي وجهها إليه المركيز سابقا لم يجب على هذه الأسئلة إلا بسعلة مكتومة ملوحا بيده بعجز، مشيرا إلى حلقه دلالة على أن هذا الجهاز قد تآكل بفعل نظرية غاز التعفن الرممي. بعد انتهاء الأمسية ضبه تيلاد ونقله إلى مستودع قصره، حيث أدخله بوجود نخبة من دكاترة كلية الطب إلى جهاز التهوية الخاص بالهواء الحيوي، وهو أشبه ما يكون بحجرة مصنوعة من ألواح الشربين المضغوطة إلى بعضها البعض، تتم تهويتها بالهواء المضغوط الخالي من السموم عبر فتيل جلدي في أرضيتها لتمتصه مدخنة عالية بارتفاع السقف. كان هناك طاقم كامل من الخدم يعمل ليل نهار على إبقاء المراوح في حالة دوران لا يهدأ، في حين كان برونوي محاطا على هذه الحال بالتيار المطهر. كان يتناول عبر فتحة مخصصة في الجدار كل ساعة من الزمن وجبة من طعام الحمية المحضر من مواد بعيدة عن الأرض، مثل حساء الحمام ولحم القبارات المهوس ولحم الإوز والطائر المطبوخ وغيرها. 5 أيام بكاملها استمرت عملية التطهير من السموم الغازية المرتبطة بعلاجات إعادة الحيوية، ثم أمر المركز بإيقاف المراوح وبنقل برونوي إلى غرفة حمام، حيث غطس في ماء مقطر فاتر لساعات طوال، ولينظف ومن ثم من أخمصه إلى مرفقه بصابون زيت الجوز.
ثم قصت أظافر يديه وقدميه، ونظفت أسنانه بكلس الدولميت الفاخر، وحلقت ذقنه، ثم قص وسرح شعره، وتم تزيينه بالعطر والبودرة، ثم أمر بجلب خياط وحذاء، فألبس جرونوي قميصا حريريا مزينا بالدانتيلا على صدره وبالورود البيضاء على أساور كميه، بالإضافة إلى جوارب حريرية وصدارة وسترة وبنطال من المخمل الأزرق وحذاء من الجلد الأسود تغطي فردته اليمنى تشوه القدم بأناقة. ثم قام المركز بنفسه ووضع على وجه جرونوي المليء بالندوب طبقة من المكياج الأبيض، ثم دهن شفتيه وخديه بطلاء قرمزي، كما عالج الحاجبين بقلم الفحم مما أكسبهما استدارة نبيلة حقا، ثم بخ عليه من عطره الخاص المستحضر من البنفسج. رجع بضع خطوات إلى الوراء وفكر طويلا قبل أن يعبر عن فائق إعجابه. مسيو، قال أخيرا، أنا معجب بنفسي، أنا مذهول بعبقريتي، أنا لم أشك للحظة واحدة بصحة نظرية الغازية، طبعا لا، ولكن ما يهزني من الأعماق هو أن أرى مصداقية العلاج العملي ماثلة هنا أمامي وبهذه الروعة. لقد كنت حيوانا وأنا جعلتك إنسانا، أكاد أقول إنه عمل رباني. أرجو أن تعذر تدفق مشاعري. اقترب من هذه المرآة وانظر إلى نفسك، ولأول مرة في حياتك ستدرك أنك إنسان. لا أقصد أنك غير عادي أو خارق، لكنك على أي حال إنسان معقول. اذهب مسيو، اذهب إلى المرآة وانظر إلى نفسك وتملى المعجزة التي حققتها بك. كانت هذه هي المرة الأولى التي يخاطب فيها أحد جرونوي بلقب مسيو. توجه إلى المرآة ونظر. لم يسبق له حتى ذلك الحين أن نظر في مرآة. لقد رأى أمامه سيدا في ثياب زرقاء فاخرة وقميص أبيض وجوارب حريرية، فانكمش على نفسه كما كان يفعل دائما تجاه السادة من أمثال هذا. لكن السيد الأنيق في المرآة انكمش على نفسه أيضا، وحالما انتصبت قامة برونوي فعل السيد الأنيق الشيء نفسه، ثم جمدا وحدقا ببعضهما بعضا. إن أكثر ما أذهل جرونوي هو حقيقته، إنه بدا طبيعيا تماما. المركز كان على حق، لم يكن شكله مميزا ولا جميلا، لكنه لم يكن بشعا أيضا. كان قصيرا إلى حد ما، وقفته غير مستوية، ووجهه خال من أي انطباع تقريبا. باختصار بدا كآلاف الناس الآخرين، وأن نزل الآن إلى الشارع فلن يتلفت إليه أحد، وأن قابل نفسه في الطريق في الحال الذي هو عليه الآن فإنه لن يلتفت إلى نفسه إلا إذا شم أن هذا عدا رائحة البنفسج لا تفح منه أي رائحة أخرى، تماما مثل هذا الذي يقف الآن أمامه في المرآة، أي مثله هو نفسه. ومع ذلك قبل 10 أيام نفر الفلاحون من منظره وفروا بعيدا عنه. لم يكن إحساسه حينئذ مختلفا عما هو عليه الآن، وعندما يغلق عينيه فإن إحساسه لا يختلف بأدنى درجة عن إحساسه آنذاك. تنشق الهواء المتصاعد من جسمه وشم العطر الرديء والمخمل وصمغ الجلد، وشم الحرير والبودرة وطلاء المكياج والعبق الخفيف لصابون الجوز. وأدرك فجأة أنه لا حساء الطيور ولا خزعبلات التهوية هذه التي صنعت منه إنسانا عاديا، وإنما فقط قطع الثياب وقصة الشعر ومهرجان ألوان المكياج. فتح عينيه برمشة فرأى مسيو في المرآة يرمش له، وعلى طرف شفتيه القرمزيتين شبح ابتسامة، وكأنه يود أن يخبره بأنه نوعا ما معجب به. وجرونوي من طرفه وجد بأن المسيو الماثل في المرآة، هذا الكيان اللابس الثياب والمتنكر بالمساحيق كإنسان لا رائحة له، ليس أقل مدعاة للإعجاب. خامره إحساس عابر بأن هذا الكيان فيما لو تكامل فإنه قادر على التأثير على العالم الخارجي بطريقة لم تخطر ببال جرونوي أبدا. ثم بعد ذلك حي الكيان بهزة من رأسه،
ورأى الكيان من خلال المرآة يرد التحية وهو ينفخ منخريه خلسة.